نتكلم عن نوع اخر من التحليل اللي هو الكومباينيشن اوف ماب لايرز. كومباينيشن اوف ماب لايرز عندنا منه الحقيقه نوعين، هنتكلم عن النوع الاول منه اللي هو الكومباينيشن اوف ماب لايرز لما بيكونوا بيغطوا نفس الجيوغرافيكال اريا، ليهم نفس الحدود، وده بيخلينا نعمل كومباينيشن بين البوينتس والبوليجونز، اللاينز والبوليجونز والبوليجونز والبوليجونز. تعالوا نبدا باول حاجه اللي هي بوينتس اند بوليجونز. عندي لاير موجود فيها منازل موجوده في منطقه معينه، ولاير اخرى موجود فيها لاند يوز موجود في منطقه معينه، مثلا A B C D او زراعي سكني تجاري الى اخره من الكلام ده. لما بنيجي نعمل كومباينيشن بين التو لايرز، احنا عايزين نعرف المنزل يقع وسط اي نوع من الاستعمالات، هل هو منزل ريفي مثلا بيقع داخل مناطق زراعيه، ولا منزل بيقع في الغابات، ولا منزل واقع في منطقه سكنيه. فبالتالي بتعمل هذا الكومباينيشن، النتيجه بتطلع قدامنا في اللاير اللي ظاهره تحت، وبيظهر قدامنا جدول كالتالي. هذا الجدول بيتضح فيه الاي دي بتاعت المنزل، مين الاونر بتاعه، اللاند يوز المحيط بيه هو ايه. فبالتالي هنلاقي الاولاني هنلاقي ماير، هنلاقي دي في اللاند يوز، وهكذا بالنسبه لده. النوع الثاني من الكومباينيشن اوف ماب لايرز اللي هو لاينز اند بوليجونز. طبعا زي ما اتفقنا لازم يكونوا كفرنج سيم جيوغرافيكال اريا. على سبيل المثال التطبيق الخاص بده، ما هي اطوال الطرق داخل حي كذا. اوكي، خلينا نشوف. احنا عندنا انبوت اللي هو نفرض ان الخط اللي قدامنا المكتوب عليه 10 ده هو الطريق، وعندنا الناحيه الثانيه دي الحدود الاداريه للاحياء اللي هي الاوفرلاي اللي هي موجود عليها 200 و201. الحي الاولاني بنسميه مثلا 200 والحي الثاني نسميه 201 او سي ودي زي ما احنا شايفين. لما بيحصل الكومباينيشن بين اللايرز دول بنلاحظ ان البوليجون لاير او الاوفرلاي اللي هي 200 و201 بتنزل بتقطع هذه الطرق، بتقطعها فعلا. فهنلاحظ ان الطريق كان 1 سيجمنت، هنلاحظ ان هو اتقطع عندنا دلوقتي بقى 1 2 3 4 سيجمنتس مع بعض. طيب ال 1 2 3 4 سيجمنتس دول ليهم اتريبيوتس، الاتريبيوتس بتاعتهم اللي بتظهر هي الاسم بتاع السيجمنت الجديد، وفي نفس الوقت ايه هو واقع في انهي حي، هل هو واقع في حي سي ولا في حي دي. هنلاحظ ان السيجمنت رقم 2 وقع داخل حي سي، والسيجمنت رقم 3 وقع داخل حي دي، ونقدر ان احنا نحسب اطوال الطرق داخل كل حي من هؤلاء. ده التطبيق بتاعه. النوع الثالث اللي هو البوليجون مع بوليجون. على سبيل المثال عايزين نعرف ما هي انواع استعمالات الاراضي داخل محافظه معينه، محافظه كذا. فبيجي عندنا لاير اللي هي البروفنسز موجوده، ولاير اللي هي الخاصه باللاند يوز. هنعمل كومباينيشن ليهم الاثنين مع بعض، الاثنين بينزلوا مع بعض بيقطعوا بعض. هنلاحظ حتى ان عدد البوليجونز في كل لاير مختلف تماما عن عدد البوليجونز في اللاير النازله. والاتريبيوت تيبل اللي ظاهر قدامنا بيوضح الاي دي، ان بروفنس 1 فيها لاند يوز دي، بروفنس 1 برضه موجود فيها لاند يوز A، وبروفنس 1 موجود فيها لاند يوز B، وهكذا بالنسبه لباقي البروفنسز. بالتالي بنقدر نعرف كل محافظه فيها استعمالات اراضي من نوعيات ايه، او كل استعمال اراضي موجود في محافظه ايه. يبقى ببساطه واحنا بنعمل كومباينيشن اوف ماب لايرز نقدر نقول النتيجه النهائيه من الكومباينيشن من اللايرز المختلفه، زي مثلا الخدمات، المستشفيات، التعليم، شبكه المياه، شبكات الطرق، شبكات النقل، كل ده في الاخر هو اللي بيطلع لي خريطه لمكان ما. تعالوا بقى نتكلم على النوع الثاني اللي هو merging of map layers. merging of map layers بنطلق عليه على هذا النوع هذا الاسم خاصة ان بيكون في الخرائط او اللايرز not covering the same geographical area، بتغطي مناطق جغرافية ممكن متجاورة مع بعضها. تمام؟ ده بيؤدي الى ان احنا بنقسم الخريطة الى شيتس، كل شيت بيتعمل له ديجيتايزنج يحول، ثم بعد ذلك ناخد الشيت اللي جنبه ونحوله، نبدا بعد كده بنعمل عليهم ايدج ماتشنج. عمليه الايدج ماتشنج ديت هنلاحظ مثلا عندنا على اليمين شيت A وشيت B، هنلاحظ ان الطريق يفترض انه ماشي بشكل معين اللي هو الشكل المنقط دوت، لكن هنلاحظ الطريق منتهي عند نهايه حد الخريطه في شيت A ومنتهي عند نهايه حد الخريطه في شيت B. فبالتالي بيجي بعد كده بيجي ديجيتايزر بيعدل هذا الامتداد ويوصل الطريق التو سيجمنتس دول ببعض، وفي الاخر نعمل يونيون بحيث يبقى هو ده الطريق المطلوب اظهاره على التو شيتس، اللي هو الطريق المستمر من شيت A الى شيت B وهكذا. بالنسبه بقى لاي فيتشر تاني موجود على الحدود بنعمل نفس البروسيس بتاعت الايدج ماتشنج ديت، بنكررها عشان نطلع في الاخر الخريطه كامله او اللاير كامله الخاصه بشبكه الطرق على مستوى مثلا منطقه كبيره. نتكلم دلوقتي برضه عن نوع ثاني من التحليل اللي هو الكليبنج بقى والديزولفنج والاليمينيشن.
نبدا اول حاجه بالكليبنج. الكليبنج ده عباره عن السكينه، عباره عن سكينه. ممكن تكون السكينه دي عباره عن دايره، ممكن السكينه تكون عباره عن مربع، ممكن السكينه تكون عباره عن بوليجون باي شكل. هذه السكينه نقدر نستخدمها، التطبيق بتاعها انا منطقه معينه مهتم بدراسه عوامل معينه فيها، وليكن منطقه انا عايز محافظه القاهره ادرس جواها شبكات الطرق، تمام، والمناطق الزراعيه، فبالتالي بجيب اللاير الخاصه بحدود محافظه القاهره بتكون هي السكينه او اللي بتقطع كل حاجه. ببتدي اعمل كليبنج بيها بمحافظه القاهره لشبكات الطرق اللي على مستوى الجمهوريه، بيطلع لي لاير ناتجه اللي هي شبكات الطرق اللي على مستوى محافظه القاهره فقط. ثم اخذ حدود محافظه القاهره دي تاني اعمل بيها كاتنج او كليبنج لاستعمالات مثلا السكنيه اللي موجوده على مستوى الجمهوريه، المناطق السكنيه، ويبتدي يطلع لي لاير اوتبوت اللي هي بتوضح ايه الاستعمالات السكنيه داخل محافظه القاهره. يعني باختصار بستخدم البوليجون اللي بيوضح محافظه القاهره وابعادها كسكينه بقطع بيها اي لاير اخرى، واطلع جزء من هذه اللاير استخدمه في التحليلات المستقبليه للمنطقه اللي انا مهتم بدراستها. الديزولفنج، في حال الديزولفنج لازم يكون عندنا في at least one common attribute بين الانبوت وبين الاوتبوت. خلينا نقول المثال الواضح للديزولفنج. عندنا قدامنا خريطه الولايات المتحده الامريكيه، عندنا الولايات التابعه للجزء الشرقي او للزون الشرقيه ملونه بلون، والولايات الوسطى ملونه بلون، والولايات الغربيه ملونه بلون اخر. الفكره كلها ان احنا عايزين نطلع ايه هي حدود القسم الشرقي للولايات المتحده الامريكيه، وحدود القسم الاوسط للولايات المتحده الامريكيه، وحدود القسم الغربي للولايات المتحده الامريكيه، بدون ايجاد التفاصيل الداخليه اللي هي الحدود الخاصه بين الولايات. هنا بنقدر نطبق ديزولف، بيبقى عندنا at least one common attribute. الكومن اتريبيوت ده بيكون على سبيل المثال اللي هو المنطقه اللي تابع لها الولايه، فبالتالي بتظهر عندنا النتيجه الواضحه قدامنا ديت، ان بعد ما بنعمل عمليه الديزولف يظهر الاوتبوت بالشكل ده، ان الولايات بتاعه الساحل الجزء الشرقي بتدمج كلها في وان بوليجون، الولايات الوسطى بتدمج كلها في وان بوليجون، والولايات اللي موجوده على الجزء الغربي بتدمج كلها في وان بوليجون. ده النتيجه الخاصه بالديزولف. نتكلم عن الاليمينيشن. الاليمينيشن ده برضه يعني وظيفه مهمه جدا، اللي هي بيتم منها من خلالها ريموفينج لسليفر بوليجونز. سليفر بوليجونز ديت بتبقى بوليجونز صغيره جدا بتنتج نتيجه عن التحليلات المختلفه، وممكن ما تظهرش للعين مجرده، ساعات ببتدي عايز ادور عليها اعمل زوم واكبر المنطقه كتير جدا عشان اقدر اشوفها. قدامنا على ناحيه الشمال في بوليجون صغير ظاهر، احنا عايزين نزيل هذا البوليجون وننظف زي ما بيقولوا الخريطه الناتجه عنه، فبالتالي بنبدا ان احنا نزيله اوتوماتيكالي. ازاي اوتوماتيكالي؟ بنجرب ثريشولد معينه، بنقول ان البوليجون اللي مساحته اقل من مساحه معينه بنكتبها في السوفت وير، يبقى البوليجون ده احنا مش محتاجينه وبنشيله. من هنا بنبدا ان احنا نشيل البوليجونز اللي لا تمثل شيء بالنسبه لنا، واللي هي فعلا نتيجه تحليل، واللي هي بتعمل جاست لود على الخريطه لكن هي غير ذات قيمه، اللي هي البوليجونز اللي بتكون ذات مساحات صغيره جدا. بالتالي الاليمينيشن هو removing sliver polygons automatically. نتكلم دلوقتي عن نوع اخر من التحليلات وهو البفر زون. البفر زون ليه تطبيقات كتيره جدا الحقيقه، اللي هو حرم اثر مثلا، اثر مش عايز اقرب منه بالبناء او اثر على عمره، نطاق خطر في حاله حدوث كارثه مثلا زي انفجار او تسرب كيميائي او وات ايفر، نطاق خدمه خاص بمدرسه او مستشفى. دي تطبيقات البفر. بستخدم البفر عشان يعني اعمل انفستيجيشن لاريا معينه داخل نطاق معين، زي ما هو ظاهر قدامنا، زي ما يكون واحد ماسك حبل كده وبيلف حوالين منطقه معينه بيرسم دايره دي. تعالوا نشوف ازاي البفر بيتم عمله. الحقيقه بعده طرق. لو هو حوالين نقطه بيبقى دايره، بتبقى النقطه هي السنتر بتاع الدايره وبترسم الدايره حواليها. لو هو حوالين الخط بناخد الاند نود بتاعته والستارت نود بتاعته ونبتدي نرسم نص دايره عند الاند نود، نص دايره عند الستارت نود، ونوصل النصين دول ببعض يتكون بفر حوالين الخط. لو هو حوالين بوليجون باخد البوينتس اللي بتشكل رؤوس هذا البوليجون وابتدي ارسم البفر حواليه. في كمان عندنا ده الوان رينج بافر اللي انا كنت بشرحه دلوقتي، لكن في المالتيبل رينج بافر. على سبيل المثال مثلا تاثير اشعاع معين بيكون فيه كل ما كان قريب من مركز تسرب الاشعاع كل ما كان اقوى، او تاثير زلزال كل ما كنا قريبين من مركز زلزال كل ما كان اقوى وشده التدمير اقوى، وبالتالي المباني اللي ممكن تنهار اكثر. فبالتالي بنقسم ده لنطاقات. في نطاق مثلا تاثير من مركز الزلزال الى 1000 متر بيكون نطاق التاثير شديد، في نطاق تاثير الزلزال من مركز التاثير الى 2000 متر
ثم الى 3000 متر وهكذا. قدامنا مثال بيعبر عن استخدام البفر في حاله حدوث كارثه ما. نقول مثلا تسرب غاز من مصنع كيميائي، وهذا الغاز بينتشر في الجو بشكل دائره معينه حوالين هذا المصنع، او نقول مثلا برضو ممكن نقول مركز زلزال، والزلزال بينتشر بشكل دائره حوالين المركز بتاعه. هنلاحظ اول حاجه بيتم رسم البفر من المركز، بيتم تحديد ايه المباني اللي ممكن تتاثر بهذا، يتم اعداد قائمه بهذه المباني ولتكن مثلا 100 مبنى 200 مبنى الى اخره، ان هم دول الاكثر تاثرا بهذه الكارثه. نتكلم بقى على نوع الاخير النهارده في محاضرتنا من التحليل اللي هو النتورك اناليسيس. النتورك اناليسيس مينلي بيستخدم عشان تحديد اقصر طريق بين نقطتين او اسرع طريق بين نقطتين. طبعا الاقصر اللي هو اقصر فيزيكالي على مستوى اطوال الشوارع، لكن الاسرع ربما يكون في ترافيك اعلى في الطريق فانا بوصل بشكل ابطا شويه. في نفس الوقت ممكن برضه نتورك اناليسيس يستخدم في مجموعه الطرق اللي خارجه من نقطه معينه، يعني تخطيط الطرق مثلا في دوله معينه بيقول ان هو يكون الطرق كلها خارجه من العاصمه، فيبتدي النتورك اناليسيس بيفيدنا في القصه دي. النتورك اناليسيس هل يستخدم بس في تحليلات الترانسبورتيشن؟ لا، اي شبكه نقدر نستخدم فيها نتورك اناليسيس. نقدر نستخدمه في شبكات الميه، في شبكات الطرق، في شبكات الصرف الصحي، ايفن حتى في شبكات الفايبر اوبتكس والكوميونيكيشن. قلنا في النتورك اناليسيس ان احنا بنقدر نطلع الشورتست باس والفاستست باس. خلينا هنتكلم النهارده عن الشورتست باس. ازاي بنحسب الشورتست باس؟ الشورتست باس الحقيقه بيحسب بالجوريثم يسمى جيكسترا الجوريثم. في لينك احنا حاطينه في المحاضره ممكن الطالب يبص عليه عشان يعرف جيكسترا الجوريثم بيحسب ازاي اقصر مسافه بين نقطتين. على سبيل المثال بين شارع معين انت عايز تتحرك منه وتوصل لشارع اخر في محافظه اخرى، اللي هو التطبيقات اللي بنستخدمها كلنا يوميا دلوقتي على جوجل مابس او على الموبايلز بتاعتنا، كلها بتحقق قضيه الوصول من مكان الى اخر عن طريق اقصر مسار، واغلبها بيعتمد على ديجيكسترا الجوريثم. بكده النهارده نكون اتكلمنا عن بعض اهم التحليلات الخاصه بالفيكتور اناليسيس او الفيكتور داتا موديل في الجي اي اس، ونرجع نكرر نفس القاعده اللي قلناها. عشان تكون اناليست كويس لازم تكون فاهم كويس ايه اللي بيحصل جوه السوفت وير، مش مجرد بتضغط زرار وخلاص. لازم تكون فاهم ايه هو الالجوريثم المستخدم في اعداد هذا التحليل واظهاره في الاخر قدامك على الشاشه، عشان تكون عارف كويس النتيجه اللي ظاهره قدامك على الشاشه دي ايه معناها، ايه خطورتها، ايه اهميتها بالنسبه ليك او لمتخذ القرار.